موجة الصباح. رجعنا لكم في موجة الصباح، مرحبا بكم مستمعينا من جديد، مرحبا بالناس اللي التحقت بينا في الاستماع. نهار الجمعة شعنا يا شباب؟ ال 11 متاع الصباح عنا le zoom de l'idéal. Le zoom de l'idéal. Le zoom de l'idéal كل نهار الجمعة ال 11 متاع الصباح نشوفوا ايش فما جديد. ما هما l'idéal كل جمعة ما شاء الله عندهم جديد، donc لازمنا احنا اللي لازمنا نعملوا effort نخلطوا على الجديد نتاع l'idéal، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. donc كيف نقولوا l'idéal؟ نقولوا لازم تحضر بحذايا مدام وسام، هي ضيفتي القارة، ولكن فما ضيوف يتبدلوا كل نهار جمعة. صباح النور. صباح الخير. ça va؟ الحمد لله. شنو شحال صحة؟ لاباس؟ خليني نقول زايدة bonjour زينب، bonjour يسر، مرحبا بكم. مدام وسام، بما انه les week-ends ما شاء الله معاكم انا ديما حافلين في l'idéal، ايش عندنا السبت هذا؟ Alors, كالعادة, c'est les journées portes, les samedis portes ouvertes يتكملوا. Par contre, ce samedi, مسمينه le samedi des trophées. Donc samedi هذا c'est la ça y est، خدمنا عام كامل، il y a eu beaucoup d'événements، تعدينا بحذاك في برشا مرات. Samedi هذا c'est la consécration تاع des ateliers اللي تخدموا على مدة طويلة وباش يكملوا يقدموهم، خاطر ça y est توا l'année scolaire presque faite، bientôt le pré-bloqué ou le bloqué. Donc la clôture, la cerise sur le gâteau sera pour ce samedi. Donc le samedi des trophées فيه plusieurs ateliers. Donc هذا اللي نستنى فيه هنا باش نكون حاضره فيه. الحمد لله. Donc عندنا le TEDx, TEDx Youth l'idéal. عندنا le projet personnel, عندنا le passeport professionnel, عندنا le MIT Hackathon. Passeport مش تحكي عليه، voilà. Donc هذوما تلامذة باش يكملوا يقدموا leurs projets، leurs idées، les speeches نتاعهم، et à la fin de la journée، à la fin de la matinée، خاطر مش journée، معناتها ديما نحصروها في الصباح احنا، à partir de 8h30 حتى ل 13h، ça va être la cérémonie نتاع ال remise des certificats للتلامذة الكل اللي خدموا عام كامل، حضروا، تعبوا، كل شيء. Voilà، donc انت تو سمعتك قلت TEDx، مدام وسام، TEDx معناها نسمع بها من برا مش في تونس. Alors, TEDx, oui, c'est une plateforme à l'international. ما عندنا في تونس بدات عندها مدة. Donc, تلقى des TEDx clubs un peu partout، في des universités surtout. Quelques lycées عندهم. احنا في ال région تاع ال Cap Bon ال lycée الوحيد اللي عنده la franchise TEDx Youth l'Idéal School. Donc, التلامذة نتاعنا ils étaient inspirés par une enseignante كانت تخدم معنا توا في ستوكهولم، سلموا عليها، مدام نور جهان قرعلي. Donc نور جهان شاركت خاطر قبل في برشا des programmes، يسر en fait تبعتها زاده في un des programmes في ال YES programme، مشات لامريكا هكا ولا؟ ايه. Donc جات يطلع منك يا يسر. لا عندك كيف تحكي يسر. Donc في الاطار هذايا نتاع l'ouverture sur le monde، on a postulé, il y a un club a été créé. Et on a postulé pour une franchise. عملوها وقتها ال plateforme الاولاد. On a eu معناتها la franchise pour le TEDx Youth l'idéal. Donc c'est l'idée du TEDx هي c'est des idées worth sharing. معناتها اللي باش يجي يحكي في ال TEDx مش باش يجي يحكي مثلا pollution causes et conséquences، هذا العباد الكل تعرفوا. باش يجي يختار une pollution par exemple، باش يحكي على une solution innovante والا il va tourner la chose au ridicule باش العباد تحس ب la gravité de la situation. Donc il va parler d'une idée différemment des autres. Donc هذا هو le TEDx، c'est notre troisième édition سنة. من الاول كي بدا TEDx خلينا le choix de la langue، بشويه بشويه لقينا l'orientation ماشيه في l'anglais. Donc من عمناول déjà on n'a pas eu عمناول de speaker بالفرنسي لا بالعربي، voilà. العام الاول on a eu français عربي، عمناول l'anglais، سنة كيف كيف purement anglais. Donc اللي مغروم بال TEDx، اللي مغروم بال des idées à partager، اللي مغروم بال anglais. Donc c'est le samedi à 9h du matin, campus lycée l'Idéal. Très bien. بما ان قلنا يسر déjà membre، انت يسر؟ غاديك membre وكنت speaker. لا سامحني، كنت membre وتوا speaker. Très bien. Donc كيفاش عملت يسر ولا شنو تعمل باش تولي membre؟ باهي، اول حاجه شو نقولها، مرحبا بالناس الكل اللي يحبوا يدخلوا يوليوا معنا في ال famille نتاع TEDx، عائله مزيانه تعلم منها برشا. هو مادام انت محليك كنت عايشك، يعطيك الصحه. مزيانه. باهي، اول حاجه اش تدخل نقول لكم لازم عندكم الوقت، لازم عندكم. الشغف باللي تحب تعمله بال TEDx، عندك عليه فكره، مغروم، ونقول لكم اول حاجة لازمكم تعملوها تدخلوا ال page Facebook نتاعنا، ديما تلاقوا ال updates نتاعنا الكل هابطين هذيك. تبعثونا message على sur Facebook والا تكونتاكتينا على الايميل نتاعنا. Voilà. كل شيء accessible sur page Facebook. يسر، معناها شنو تعلمت انت من l'expérience؟ برشا حاجات، برشا حاجات، quel que soit كنت membre ولا توا speaker، برشا حاجات. باهي، اول حاجة تتعلم soft skills ديفلوبيهم نتاعك، تتعلم حاجات جدد، تعلم من اللي معاك، team working، time organizing، تتعلم تكتب CV اللي من بعد حاجتك بيه في l'université، في كل شيء، في خدمه. Donc تتعلم حاجات تفيدك في حياتك ال personnelle وال professionnelle، خلاف انك شوي تعمل صداقات ينجموا حتى يقعدوا معاك للابد، فهمت؟ Donc شرك يسر. Voilà، sponsoring. اي، sponsoring، برشا برشا حاجات. نقول لكم مرحبا بالناس الكل، بالحق ما تندبوش، équipe محلاها، ومعنا مدام وسام ومدام اسماء وعبد الله بيك و برشا جو وبرشا expériences جدد. باهي، انت قلت لي كنت membre يسر، توا وليت speaker. كيفاش انسان يولي speaker؟ معناها شنو، est-ce que فما مواصفات معينة لازم تكون موجودة فيك؟ Est-ce que فما حاجات تتعلمها باش تولي speaker؟ لازم باش تولي speaker ناجح معناها. ناجح، باهي، تنجم اي واحد ينجم يكون speaker، ومش في نفس الوقت مش اي واحد ينجم يكون. كيفاش؟ Speaker كيفاه اي واحد ينجم يكون speaker؟ مش par exemple المغروم انت بال médecine، مش تحب تحكي حاجة scientifique، مش لازم تكون médecin، فهمت؟ تنجم انت باك بالغرام نتاعك وتكون مستعد انك الشغف هذاك تبارتاجيه مع العباد، تجي تحكي قدام العباد وتعرف كيف تحكي قدام العباد، تقف sur scène وكل شيء. تكون عندك ثقة في صحيت. Donc فما beaucoup de recherches. اي، beaucoup de recherches، لازمك مطلع. تخدم على روحك surtout. Surtout على روحك والمعلومه اللي توصلها للعباد. Donc هذيك اول حاجه. ثاني حاجه، كما قلت، عندك الوقت ومستعد انك تدخل في expérience طيارة كيما هكا، وعندك زاده عنا يا اما تعمل audition نتاعك، والا كانك انت recommandé par شكون، مرحبا بيك زاده. نستقبلوا الناس الكل، المهم بالحق عندك message. تحفوني انا. مرحبا بيك. نجم نكون speaker ناجحة انا؟ انت speaker ناجحة c'est sûr، اما بما ان احنا TEDx Youth l'idéal، donc ال cible نتاعنا number 1 هما التلامذه، معناتها l'objectif. ارجع، مرحبا. من الاحسن جماعة lycée. Lycée، oui. عملناو on a eu Faculté لا. لا، faculté لا، انتم جماعة اللي تعملوا في ال maîtrise و mastère والكل لا. عملناو الاصغر speaker il avait 12 ans، sixième année primaire، خرج sur scène سنة في collège يقرا مع البنات، فارس يحيوي خرج. طيارة. فارس. بارك الله عليك. وهبط الفيديو sur internet. Voilà l'avantage نتاع le TEDx Youth، عندنا franchise، معناتها ماناش نخدموا باسم، donc on est reconnu par TEDx International. Donc بعد ما نعملوا le TED ونصوروا les vidéos الكل، عندهم format خاطر bien déterminé، donc نابلوديهم في ال plateforme. Voilà. ال plateforme هذه فيها اكثر من 13 مليون يعني abonnés، فيها عباد كيما بيل جيتس حكيت و يعني ماز جبراني، فما y a de امل كربول، معناتها اللي كانت وزيره عندنا، elle est souvent invitée à des TED باش تحكي على l'éducation ولا على ال tourisme. عندنا كيف كيف، قداش عامله الفيديو نتاعك زينب؟ 4K يظهر لي ولا 3K وصلت. 3000. زينب، زينب speaker زاده، احكينا على l'expérience نتاعك. باهي، it all started وقت اللي prof تي نتاع l'anglais was impressed معناتها بال présentation اللي عملتها في ال classe، donc اقترحت عليا اني نكون speaker في ال TED Club Idéal. ومعناتها كي خممت في الحكاية لقيت انها باش تعاوني نتعلم برشا حاجات، كيما اني I dare باش معناتها نقف on stage قدام audience و I express myself ونحكي على sujet اللي انا نشوفه important في حياتنا اليومية و I give my own opinion عليه معناتها، واني معناتها je développe ال skills نتاعي ونتعلم حاجة جديده. Voilà، كيفاش كان التحضير ل l'événement؟ اول حاجة l'idée، انا personnellement اخترت اني نحكي على حاجة انا مغرومه بها ونشوفها كما قلت معناتها importante في حياتنا اليوميه، وتنجم معناتها انها تبدل ال perspective نتاع عبد على حاجة معينه. وال rehearsals كانوا fun على الاخر مع ال other speakers. ترجم quelques mots، rehearsals معناتها les répétitions، خاطر en fait. هما une fois تلمت l'équipe نتاع راه يسمعوا فينا الناس الكل، لازمنا نبسطوا. Les jeunes des مغرومين بالتيت كل يفهموا l'anglais ويفهموا ال français، donc bon، احنا الكبار شوية pas forcément، mais je vais aider شويه. نرجع لزينب، كي عملوا ال auditions نتاع speakers، donc ال comité اللي يسر كانت فيه قبل ال membre يكمل la liste finale نتاع speakers، و ils sont chapeautés par madame اسماء جريسا، qui هي prof نتاع l'anglais اللي هي بال club TED. Donc يتقابلوا généralement une fois par semaine في ال lycée pour les répétitions. باش يبداو يبرفوا على الكتيب، خاطر هما يكتبوا ال sujet نتاعهم، هما باش يحكيو. mais بعد مش اي كتيبة تتعطى، هذا يجي، هذا ما يجيش. فما les techniques de présentation بعد كي باش يقفوا sur scène، donc هذا الكل يبرفوا فيه en présentiel. عندنا beaucoup de contraintes، هاني نقرا études، هاني خارج من club sport، هاني اليوم ما نجمش، هاني تعب. هاني تعب، مادام كنا ما ça y est، انا روحت نفطر. donc يعملوا زاد Zoom. Donc البارح وقت البارح الجمعة هذه كل قاعدين يخدموا بال en ligne، ce qui est une bonne chose، خاطر en fait à part le TED قاعدين يديفلوبي في d'autres skills inconsciemment. معناتها توا le travail collaboratif peut se faire quel que soit البلاصة هما فين فيها، le respect des délais. معناتها ça arrive، je comprends، برشا قرايه اخر عام، donc العباد كل تجري، mais تخرج كيما البارح زينب خلطت مخر، قالت لهم انت تو كملت ما نخلط ندخل. Donc ce qui est une bonne chose، يسر بنت l'idéal ومشيت لامريكا، donc عملت une année off، رجعت دخلت المدرسة العمومية pour l'adaptation، mais قعدت باقي بنت l'idéal معناتها بحذانا وتخدم. Donc يسر l'emploi مش كيف كيف، mais avec ça فرغت créneau horaire وتجي فيه وتخدم مع صحابها معناتها. صعيبة هي شوية من الأولى، ما كما قلت عندك الشغف انك تحب تعملها حاجه، تعمل مستحيل على جيلها. Très bien، très bien. Alors حكينا على ال répétition، كيفاش قعدت rehearsal؟ قلت it was so fun معناتها مع ال speakers الاخرين ومع مدام اسماء surtout. كانت expérience باهيه، معناتها عاونتني اني معناتها I overcome ال stress وال trac ونحاول اني I express myself without ال stress. الحق تخرجك من ال comfort zone، ال zone de confort نتاعك، تخرج منها، حاجة جديدة على الاخر. Très bien، très bien. نفرح كي نسمع حاجات هكا، نفرح كيف نشوف حاجات هكا، نتمنى زاد نشوف صغاري هكا هنا زاد ان شاء الله، pourquoi pas. هو قديش الاعمار توا يسر وزينب؟ قديش؟ 16. انا توا 18. ما شاء الله، ما شاء الله. اما من قبل، من ال première année، donc حكيت 16. باك سنة يسر؟ لا، ما كي رجعت من امريكا. D'accord، donc sixième année secondaire، voilà. Donc ان شاء الله عام الجاي ان شاء الله باك وتكون زاده حاضره بحذنا. ان شاء الله، عايشك. يسر elle a eu le courage en fait grâce au TEDx normalement، نقول grâce انا خاطر والديها شجعوها على الاخر. مع مدام نور جهان عملت l'IES programme، c'est un programme d'échange يمشيو فيه تلامذه لامريكا يعديو une année. Donc يسر وقتها elle a décidé de franchir l'expérience، مشيت عاشت عام في امريكا مع عائلة امريكانيه. Elle a vu معناتها la vie في les États-Unis، قرات في lycée. Malheureusement اللي في تونس العام هذاك les écoles du monde الاخرين يستعرفوا به، هي كي رجعت يلزمها تعاود العام اللي ضيعته، معناتها ما نجموش، donc تعاود في المي. Bon، c'est pas خسارة بكل معناتها. لا، عادي عادي على الاخر، voilà، عادي على الاخر. احنا مازلنا باش نحكيو في le zoom de l'idéal، مازلنا باش يكون عندنا des invités اخرين من l'idéal. مالا هات نعملوا ترتيحه مع الموسيقى، رجعي.